هنعمل النهاردة فطاير قطنية خطيرة. النهاردة يا جماعة الفيديو بتاعنا غير اي فيديو عملناه قبل كده. الفيديو ده لعشاق الشوكولاتة طبعا، حتى الناس اللي ملهاش قوي في الشوكولاتة هتحبها بسبب الفيديو ده. الفطاير دي عجينتها هشة وقطنية وبتمط كده، وجواها شوكولاتة وبراها شوكولاتة، يعني الطعم تحفة جدا. اول حاجه هنبدا بيها وهو خليط الشوكولاته السائل. في بوله كبيره هجيب كوب الا ربع من الحليب، نص كوبايه من الميه، ميه دافيه او ميه من الحنفيه عادي، وهحط عليهم كوبايه الا ربع من الزيت، او يعني نص كوبايه وعليهم معلقتين زيت، واربع معالق كبار من الكاكاو الغير محلى. طبعا ممكن تحطي الكاكاو اللي هو بيبقى محلى ده بس عادي، يعني لو مش حابه ان انت تحطي كاكاو كتير يبقى معلقتين بكفايه، بس ما تقلليش قوي عن معلقتين ولا تكتري عن 4 معالق. بعد كده هاخدهم وارفعهم على النار علشان الكاكاو يدوب، وطبعا مع الاستمرار في التقليب. بعد ما الكاكاو داب بقلب الكاكاو علشان اتاكد ان مفيش اي رواسب. بعد كده هنحضر خليط العجينه بتاعتنا. هحتاج 3 كوبايات الا ربع من الدقيق الفاخر، وهحتاج عليهم معلقه كبيره من الخميره الفوريه او باكت من الخميره الفوريه اللي هو العادي ده. وبعد كده هحتاج عليهم معلقه صغيره من البيكنج باودر، واربع معالق كبيره من السكر، ورشه من الملح طبعا دي اساسيه ما ننساهاش. وبعد كده هنزل عليهم بخليط الشوكولاته السائل اللي احنا عملناه. وطبعا المرحله دي مرحله العجن. الخليط ده يا جماعه ما ينفعش ننزل بيه مباشره من على النار على الدقيق، لازم نديله فرصه ان هو يبرد كده، يكون يعني دافي او فاتر شويه. هقلب الاول الخليط بالسباتيولا، وبعد كده لحد ما اتاكد ان الخليط العجينه بتاعتي هتبقى يعني كويسه معايا، ما تبقاش ملزقه قوي. انا هنا نزلت عليها ببياض بيضه ورشه صغيره من الفانيليا، وهكمل العجن طبعا لحد ما اتاكد ان العجينه مش هتبقى ملزقه قوي. مش همد ايدي فيها لحد ما اتاكد، وبعد كده هديلها رشه صغيره من الدقيق لو لقيت العجينه بتلزق. طبعا هي العجينه لازم يكون فيها سن التلزيق، لان انا عايزاها عجينه طريه ما تبقاش يابسه قوي. زي ما حضراتكم شايفين انا كملت تقليب، وبعد كده حطيت معلقه من الدقيق وكملت عجن لحد ما اوصل للقوام اللي حضراتكم هتشوفوه دلوقتي. وده قوام العجينه في النهايه. العجينه طريه جدا، وطبعا لسه لما هتخمر هتبقى هشه اكتر وحجمها هيتضاعف. دلوقتي هخلص العجن، وبعد كده هحط العجينة في بولة نظيفة، وهحطها في مكان دافي، وهغطيها. طبعا احنا في توقيت شتوي، فالعجينة يعني هتاخد معايا ساعة لساعة وربع. بعد كده لما احط العجينة تتخمر هعمل بقية الخطوات. طبعا انا هنا كان عندي شوكولاتة دارك، فانا خدت منها كده قطع علشان احشي بيها العجينة بتاعتي. ودي العجينة بعد ما اتخمرت شايفينها عليت وبقت هشة. هاخد العجينة بتاعتي كده وافردها قدامي علشان اقطعها. وطبعا لازم ان انا في الاول خالص مش هاخد منها كده على طول واحشي الحشوة. لازم الاول ان انا اعملها على شكل كرات كده زي ما حضراتكم شايفين، واسيبها ترتاح 10 دقايق. وبعد كده يعني انت كل ما سبت العجينة ترتاح اكتر كل ما هتاخدي نتيجة احسن. هعمل العجينة على شكل كرات كده واسيبها 10 دقايق ترتاح. كده خلاص خلصت بقية الكمية اللي معايا. هحطها بقى لمدة 10 دقايق. طبعا لازم نغطيها علشان وشها ما ينشفش. هجيب الصينية بتاعتي اللي انا هعمل فيها، هحط فيها نقطة من الزيت، او ممكن ندهنها زبدة، اي مادة دهنية متوفرة عندنا. هديها كده فرشة، بس يعني نحاول ان احنا ندهن الجوانب والطرف كويس علشان العجينة ما تلزقش. وممكن لو موجود ورق زبدة نحط لها ورق زبدة، بس انا ما كانش متوفر عندي. كده العجينة بعد ما خمرت ويعني ارتاحت لمدة 10 دقايق، هجيبها بقى وافردها بالفرادة بتاعتي. هحط فيها الشوكولاتة. طبعا احنا ممكن نحط شوكولاتة او جبنة كريمي، اي حاجة متوفرة عندنا، مش لازم برضو الشوكولاتة الدارك، ممكن لو موجود نوتيلا، اي نوع شوكولاتة متوفر يعني نحطها في الحشوة. بعد كده هنفرد العجينة زي ما حضراتكم شايفين، وهنحط الحشوة ونحاول ان احنا نقفلها كويس كده علشان طبعا الشوكولاتة ما يعني
ما تخرجش براها وهي بتستوي. وكمان نحاول ان احنا نحاول ان احنا نحط عجينة كبيرة شوية علشان الشوكولاتة دي ناشفة، فممكن ان هي تقطع العجينة، يعني لازم تكون مرتاحة كده. وهحطها في فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 180 لمدة 25 دقيقة. دي شكلها بعد ما طلعت من الفرن. هديلها فرشة من السمنة البلدي، طبعا لو في زبدة عادي مفيش مشكلة. طبعا الخطوة دي بتفرق جدا في شكل الخلية النحل بتاعتي. طبعا يعني بتخلي وشها بيلمع كده وشكلها حلو. بالنسبة بقى للتسوية، لو الفرن حامي جدا يعني ممكن تاخد 20 دقيقة، لو الفرن مش حامي قوي هتاخد 25 دقيقة. انا سبتها ترتاح شويه بعد ما طلعت من الفرن، يعني سبتها تبرد شويه، وبعد كده حطيت عليها صوص شوكولاته. ممكن تحطوا عليها صوص الشوكولاته الابيض، يعني اي حاجه متوفره. هي يا جماعه والله كانت حلوه جدا، وكانت تجربه جميله جدا. جربوها وقولوا لي رايكم في التعليقات. يا رب الوصفه تكون عجبتكم. ما تنسونيش في اللايك وسبسكرايب للقناه، وتفعلوا زر الجرس، وتعملوا مشاركه للفيديو علشان يوصل لكل الناس. مع السلامه.